السلام عليكم. بداية أنوه إلى أن ملفات إعادة التوطين المقدمة سابقا إلى هولندا تم تحويلها إلى أستراليا، وقد تم التواصل أمس مع أصحاب هذه الملفات من قبل مفوضية الأمم، وأخبرتهم بأن ملفاتهم المقدمة لهولندا تم تحويلها إلى أستراليا. ملاحظة: أتحدث بالتحديد عن ملفات تركيا، وأتوقع أن هذا التغيير سيشمل جميع الدول التي يوجد بها كم كبير من اللاجئين مثل الأردن ومصر ولبنان ودول أخرى. وبهذا الفيديو أتحدث عن ميزات الهجرة إلى أستراليا، وعن العيش بها، وعن إيجابيات أستراليا، وعن سلبيات أستراليا، وعن أفضل المدن في أستراليا، وعن المدن الأفضل للعيش أو الهجرة أو الحصول على فرص عمل، ومعلومات أخرى كثيرة عن أستراليا. غالبا ما يحظى الأشخاص المقيمون في أستراليا على العديد من الفرص مثل العمل والدراسة والعيش والإقامة، والأمر الذي جعلها متقدمة عن باقي الدول هو تصنيفها بالمرتبة الأولى في قائمة أفضل الدول من ناحية جودة الحياة. ونظرا لكونها دولة شهيرة وذات تنوع ثقافي كبير، فلا عجب في أن تكون فكرة الهجرة للعمل والعيش في أستراليا خيار متداول في هذه الأيام. وبالطبع يعود السبب إلى اقتصادها القوي المستمر في النمو. بالإضافة إلى ذلك فإن دولة أستراليا تضم الكثير من المدن المختلفة والرائعة. وفي هذا الفيديو جمعت لكم قائمة بأفضل المدن المناسبة للوافدين إليها، وذلك اعتمادا على العديد من العوامل مثل فرص العمل والثقافات والنشاطات الترفيهية المختلفة والمناخ وتكاليف العقارات. ونبدأ بقائمتنا هذه مع مدينة سيدني، وهي الأفضل من حيث فرص العمل. في البداية يبلغ عدد سكان مدينة سيدني حوالي 5 مليون نسمة، مما يجعلها أكبر مدينة في أستراليا وموطن لبعض المعالم السياحية الأكثر شهرة في العالم. وإذا كنت تبحث عن أفضل مدينة للعمل في أستراليا، فإن مدينة سيدني هي الخيار الأنسب لك ولجميع الأشخاص الذين يفكرون بالسفر إلى أستراليا للعمل، حيث أن مدينة سيدني تعتبر واحدة من أفضل المدن التي تستقطب الموهوبين من جميع أنحاء العالم للعمل في أستراليا، إذ يتميز مركز المدينة بالازدحام وفرص العمل الكثيرة. وإذا فكرت بالعمل في هذه المدينة فقد تكون ضمنت تأسيس مستقبل مشرق لعائلتك. بالإضافة إلى ذلك فإن إدارة الأعمال وتربية الأطفال تعد من أهم المجالات العمل في مدينة سيدني. إيجابيات العيش في مدينة سيدني: نسبة البطالة منخفضة جدا، فرص العمل كثيرة، تكلفة خدمات النقل العام منخفضة وتعد الأفضل عالميا. سلبيات العيش في مدينة سيدني: تكاليف المعيشة مرتفعة جدا مقارنة بباقي المدن الأسترالية، الازدحامات المرورية خانقة للغاية خاصة في فصل الصيف. مدينة ملبورن وهي الأفضل من حيث الثقافة، تعتبر مدينة ملبورن هي العاصمة الثقافية لدولة أستراليا، والتي تضم مجموعة متنوعة من الثقافات، حيث أنها تتمتع بطابع ثقافي مميز يعزز وجود العديد من المهرجانات والمتاحف وأنشطة ثقافية أخرى مختلفة. بالإضافة إلى أنها المدينة المفضلة لهواة الرياضة، وهي من أكثر مدن العالم المناسبة للعيش، وتشتهر حالة الطقس فيها بالفصول الأربعة معا في نفس اليوم، حيث تكون درجات الحرارة في فصلي الصيف والشتاء مائلة للانخفاض نظرا لوقوعها في جنوب سيدني. ويبلغ عدد سكانها حوالي 4 مليون نسمة، وقد حصلت على لقب أفضل مدينة في العالم لمدة 5 سنوات على التوالي. وتحتوي مدينة ملبورن على شبكة كبيرة وضخمة من المواصلات العامة. إيجابيات العيش في مدينة ملبورن: التنوع الكبير في الأنشطة الثقافية بدءا من المسارح والمهرجانات ووصولا إلى فنون الشارع والمواقع الأثرية العالمية، وهي بؤرة لجذب الرياضيين إذ أنها تتوفر على العديد من الأنشطة الرياضية كالتنس والكاريكيت وكرة القدم وازدهار الحياة الليلية فيها. سلبيات العيش في مدينة ملبورن: وسائل النقل العام ليست موثوقة جدا، الطقس المتقلب الذي لا يمكن التنبؤ به، التنافسية العالية في سوق العقارات خاصة بالنسبة للمستأجرين. مدينة هوبارت الأفضل من حيث تكاليف العقارات: مدينة هوبارت هي ثاني أقدم مدينة في أستراليا، وتعتبر من المدن التاريخية، تقع على ضفاف نهر ديروانت في جنوب الدولة، وتتميز بدرجة الحرارة المنخفضة في فصلي الصيف والشتاء، وهي ذات نمط حياة بسيط ورائع. كما تتفاوت أنواع العقارات فيها ما بين العقارات الفاخرة والعقارات ذات الأسعار المقبولة. وعادة
ما تفضل العائلات العيش في ضواحيها مثل ضاحية كينغستون. صحيح أن مدينة هوبرت لا تملك سوق عمل سريع النمو، إلا أنها ومع ذلك توفر فرص عمل مستقرة وثابتة في مجالات مختلفة مثل البناء وزراعة الكروم والهندسة، مما يجعل منها وجهة مناسبة للكثير من الراغبين بالسفر إلى أستراليا. إيجابيات العيش في مدينة هوبرت: تتميز بطبيعتها الخلابة الساحرة، تعد الأفضل من حيث أسعار العقارات. هوبرت مدينة صغيرة لكن تمنحك شعور العيش في الريف. سلبيات العيش في هوبرت: تحتاج إلى وسائل النقل العامة منعزلة ومنفصلة عن أراضي أستراليا الرئيسية. معدل الدخل فيها هو الأقل مقارنة بباقي مدن أستراليا. مدينة بيرث: وتعد الأفضل من حيث المناخ. تقع مدينة بيرث أو بيرث على الساحل الغربي لأستراليا، وهي تتميز بالمنتزهات والحدائق الرائعة، بالإضافة إلى الاقتصاد المزدهر والمناخ المعتدل على مدار العام، وتعتبر الحياة فيها رائعة جدا. ومن أهم مجالات العمل في هذه المدينة هي السياحة والتعدين والتكنولوجيا والرعاية الصحية. وعادة ما تميل العائلات للاستقرار في أحياء مثل فيكتوريا بارك أو أبليكروس نظرا لوجود مدارس قوية فيها، في حين يفشل البعض في الاستمتاع بالأنشطة الترفيهية والثقافية المختلفة من خلال الاستقرار في فريمانتل على طول الساحل الجنوبي لمدينة بيرث. إيجابيات العيش في مدينة بيرث: أولا اقتصادها المتنامي والمزدهر خاصة في المجالات التقنية. ثانيا سهولة الوصول إلى الشواطئ والجزر والمحميات الطبيعية فيها. سلبيات العيش في مدينة بيرث: قلة الأنشطة المختلفة التي يمكن القيام بها مقارنة بباقي المدن. بيرث هي مدينة منعزلة وتحتاج إلى 3 ساعات بالطائرة للوصول إلى أقرب مدينة إليها وهي أديلايد. هذا كل شيء بهذا الفيديو، وسأترك لكم رابط فيديو عن كيفية الهجرة واللجوء والسفر وطريقة الحصول على فيزا أستراليا لكل العرب، وروابط أخرى لفرص عمل في أستراليا عن طريق ولاية أسترالية تفتح باب الهجرة إليها بدون عقد عمل أو حساب بنكي أو شهادات، وفرص جديدة للسفر والهجرة إلى أستراليا. السلام عليكم.